واش عارف ان في الصويرة كاين منار مسحور؟ من عام 2000 الناس كيختفيو حداه بلا اثر. اشنو اللي كيوقع ليهم في هذيك البلاصة الملعونة؟ هاد المنار في كابسيم كان كيخدم من زمان. الحراس كيقولوا باللي الليل كيسمعوا اصوات غريبة. شي نهارات كيلقاو الحراس ناقصين من بلاصتهم. اول واحد اختفى كان محمد الصياد فاش كان كيرجع من البحر. لقاوه غير صباط وحدا المنار والجلابه ديالو. الناس قالوا غرق في البحر، لكن ما كانش موج نهار داك. من بعد عامين اختفت فاطمة، البنت الصغيرة اللي كانت كتلعب. شافوها اخر مرة كتجري باتجاه المنار والعينين ديالها بيضة. الدرك جاي يدور لكن ما لقى حتى اثر. كل مرة كيختفي شي حد كيلقاو الناس ريحه البحر المالح. الشيوخ كيقولوا باللي المنار مسكون بارواح البحارة الغرقه اللي كيقربوا ليه بالليل كيسمعوا غناء حزين. اليوم الناس ديال الصويره كيتجنبوا هذيك البلاصة، لكن باقي كاينين شي ناس كيختفيو كل عام. المنار باقي واقف والسر ديالو باقي مخبي في الظلام. كتب في ال commentaire الا وقع لك شي بحال هادشي.